السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ بعرف اني تاخرت عليكم كثير، بس اليوم جينا بتحدي حلو كثير. Boom, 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 boom. Ich bring euch alle um. Bring euch alle um. Bring euch alle um. Boom, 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 boom. Ich bring euch alle um. Bring euch alle um. Bring euch alle um. Boom, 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 boom. وتحدي تبعنا رح يكون عبارة عن أسئلة. وهون نحن كتبنا اسئلة، 10 اسئلة، هو راح يسحب واحد، انا راح اسحب واحد، يعني بالدور. اللي انا راح اسحبه هو راح يجاوب. طبعا في مثلا اسئلة خطيرة وهيك شغلات، حلوة وخفيفة وكل شيء، كل واحد وحظه. ويلا نعمل حجر ورقة مقص مشان نشوف مين راح يبلش. وحجر ورقة مقص، وحجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. هلا انا اللي راح اسحب وهو راح يجاوب. يا بسم الله، نخلط خلط خلط خلاطة خلط خلط خلاطة. هاي طلعت بايدي. اكثر مشروب بتحبه، هذا ابشع. يلا، اكثر مشروب بتحبه. اكثر مشروب بحبه كولا. وهلا صار دوري اني اسحب واساله. ان شاء الله ما يكون محرج، ان شاء الله ما يكون محرج. شو اسم اللي بتحبها؟ شو اسم اللي بتحبها؟ ما بعتقد رح تشوفه، بس اسم ما بعرف. اللي بحبها بحبها. ايه. كيف يعني؟ دولة اللي بحبها؟ لا، حبيبتك. حبيبتي؟ ايه. فات صاحبي هيك. ايه. اسم حبيبتي عايشة. عايشة. لا. ايه عايشة عن جد يعني. يلا تفضل. اسحب اسحب اسحب، ان شاء الله يكون واحد محرج. هات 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 هات. اذا اجاك مليون يورو شو اول شغله؟ ايه انا اعطوني المليون، مليون يورو. اوه يورو. ليش ما يطلع سؤالات محرجة اساله؟ ليش؟ اول شيء يورو يورو يورو، اوه يورو، عم تخيلوا قدام عيوني. اول شيء طبعا راح اشتري سيارة فخمة، بس ما عندي فوق شهادة. ايه سيارة فخمة وعندي بيت حلو. وهلا صار دوري انا اسحب له. ان شاء الله ما يكون شيء محرج. طبعا ضلوا المحرجين. بسم الله بسم الله، راح اخذ هي. فينا نشوف؟ لاعب تتمنى تصير مثله. لاعب تتمنى تصير مثله؟ اللي بيعرف امري مور، انا بحبه كثير امري مور. اسحب اسحب اسحب. امتى اخر مرة اجاك هدية؟ موجوع قلبي والتعب بيه من نباوة لروح. بعمري ما بتذكر ايمت اخر هدية جاني، ما بعتقد انه جاني شي مرة هدية. مشان عيني ما تشوف. إذا تكون مزعوج أو حزين، إيش اللي بيهديك؟ بس أغني، سؤال فورا، بس أغني خالص، كل شيء خالص. وتفضل. أنا اللي راح بس دول 4 سؤالات يا شباب، 4 سؤال، 4 أوراق. 1 2 3 4. 4. تعال، شفت أنا معك، شفت؟ إذا مالي غلطان كل واحد راح نسحب واحد وخالص، يعني كل واحد. هلا أنا راح أسأل، هو راح يسأل وخالص. أحسن ما لا، خليه اثنين. لا كله. كله ولا؟ كله. أكثر شيء يرفع ضغطك. ضغطي؟ عن ضغطك، إيش هالسؤالات اللي كاتبهم أنت؟ ضغطي إذا بيجي لعنده بقول له خالد شو رايك نصور؟ نعمل فيديو، وهيك على جهازه وما بيحكي معي. يعني ما بفهم، ما فيني احكي شيء معه. هلا بصراحة، بصراحة إذا عم نصور والله العظيم الضوء مثل خلق بس الذاكرة ما في، ضوء ما في، ما بعرف شو ما في، الكاميرا في، بس ما في عجبات، ما في تفاعل. ليش بدنا نصور؟ بس قلي، بس قلي، بس قلي. يلا يلا انت قلت لكم يعني. اسأل اسأل يلا. شوف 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 قديش ذكي هيك على طريق الاوراق عم يعطيه يعني ملاحظة تبعه. ايه اسحب اسحب اسحب. قبر حساب. شيء بألمانيا ما بتحبه. شيء بألمانيا ما بتحبه. شيء الألماني أكيد كل شيء بحبه، بس اول 6 اشهر، شهر، 6 اشهر، شهرين اللي بتفوت فيها على المدرسة وما بتفهم ولا شيء. هاي اصعب شيء وابدا ما بحبه، ما بعرف ليش. إيه، تعليم اللغة يعني. ايه، اول اسبوع كنا بدنا نروح على الصف، لكن بنشوف حالنا نحن طالعين من التواليت. وين احنا؟ استاذ يقول لنا لك عندك ما عندك حصة. بنقول له فكرنا بالحصة نحن. يلا اثنين، انا راح اسحب واحد وهو راح يسحب واحد، واخيرا يلا. موقف محرج صار معك. ما راح يبين. ما راح يبين. موقف محرج صار معي. ايه، موقف محرج. انا حياتي كله محرج يعني، بس رح اقول لكم اللي بخجل عليه. كنا بالمسبح اول جيد لما وصلنا على المانيا، وما فيني اسبح طول يعني، كنا كل جمعة بالفرات، بس ما كنت احب اسبح. ايه، ورفقاتي شجعوني قال تعال تبع 3 امتار. ايه. لكن قلت له لا ما فيني اسبح، قال نحن بننقذك. لما فتت بالنص وصلت على النص وما فيني. خلاص. يعني فاهمها كفاية، كنت عم بعمل هيك بالمي. المنقذ قلعهم من المسبح اول ما جينا 3 اشهر، 3 اشهر قلعني، قال ايه، قلعني قال روح خلص ما بدي اشوفك هون. انا رحت اخذت دوره ب 160 يورو هيك شيء، يعني 180 دولار هيك شيء، وتعلمت ورجعت له. اوه، هاي هو الموقف تبعنا. وهلا انت راح تسحبوا اخر واحد. اخر وحده. شخصية تحب تصير مثله. شخصية أصير أحب مثله، شخص أحب أصير مثله، شخص أحب أصير مثلي مثله. طبعا مثلي. أحب أصير شوف، مثل حالي، مثل حالي، شوف. مثل حالي، مثل حالي، مثل حالي، مثل حالي. هلا خلف كواليس قلت لي مثلي، شوف كله ما في عملية تجميل، بشرة طبيعية. خلاص خلاص أحب أصير مثل حالي وخلاص، ما فيها جواب على هالسؤال. لا لا بلا مزح، الجو كله. والله العظيم ما في حدا اصير مثله يعني. لا شو كل بحب مثل بحب اصير مثل كل هال YouTuber الكبير مثلا، هدول اللي عندهم مليون، بحب اصير مثل الكل وخلص. شوف شمس طلعت، شوف بعد ما خلصنا الفيديو. وهلا وصلنا لنهاية الفيديو والشمس طلعت، رح نسلم عليه لانه بعد ما خلصنا. شكرا لك. واذا عجبكم الفيديو يعني بتعرفوا اعجاب، تعليق، والله. مشترك، اشترك، يعني لا تنسى الاشتراك. ايه. مشترك. وانا دايما بقول له الاعجابات ما بيهمونا، بس تعليقات، يعني بنشوف ايش عم نعمل نحن، يعني في تفاعل ولا لا، يعني قولوا لنا نداوم ولا لا، هيك يعني ولا هيك. وهلا سلام.